ربها عندكم. الجزائر الجديدة هذه تشد ربها عندكم. انا باقي من الجزائر القديمة، انا باقي من عهد بوتفليقه الله يرحمه والله يجعل قبره روضة من رياض الجنة. انا والله ما خرجت المسيرة تاع باش نحو العصابة، اقسم بالله ما كنت نخرج، كنت مريح داير كارو زطلة ونشرب في لاتاي ونتكيف على العرايه اللي راها رايحة دير في. جاو عصابة اكثر من الاخر. بوتفليقه كان داير لنا الزيت لا ب 40000، كان داير لنا المقارون، حنا الزواوله كان داير لنا المقارون لا ب 5000. وراها الجزائر الجديدة، الجزائر الجديدة راها نكتكم في حيط الشعب وكان ما كنتش فايقين. الجزائر هذه الجديدة راها دمرتنا، الجزائر هذه الجديدة راها احنا ابناء الجنوب راها بقت فينا الواحد طريق ما يحمد عقباها. حسبي الله ونعم الوكيل في اي مسؤول، حسبي الله ونعم الوكيل في الرئيس عبد المجيد تبون، حسبي الله ونعم الوكيل في الوزراء كل من طقطق. السلام عليكم من وزير الطاقة، المناجم، وزير الخارجية، الوزير الداخلية. المهم حسبي الله ونعم الوكيل فيهم les hommes. ماذا بيا.